اليوم عندنا تجربة كل أجباس المشاهير الموجودة بالسوق العراقي. التقييم راح يعتمد على الجودة والطعم والكمية والسعر. راح أنطي تقييم من 10، وانتو هم اكتبوا لي بالتعليقات شنو تقييمكم. هذا جبس مو مال مشاهير، بس قال لي هذا دايت، سعر الواحد 1500، فراح أقيمه بدون رحمة. جبس أبو شاهين سعره ربع دينار، طعمه طيب وما بيه طعم زيت ولا طعم بهارات قديمة. جبس براير سعره ربع دينار، بصراحة طعمه مو ذاك القد، يعني flat ما بيه طعم. شامية مال سالم دعبول سعرها ربع دينار، بيها spicy وطعمها طيب. جبس مال علي كيكي سعره ربع دينار، بصراحة طعمه مو ذاك القد. شامية علي شاكر بالجبن سعرها 500 دينار، طعمها طيب. شامية علي شاكر حار وحلو، طعمها كلش كلش طيب وكميتها هواي. شامية سكنون الحارة سعرها 500 دينار، كميتها كلش هواي وطعمها طيب. شامية سكنونو بالزبدة الباردة طعمها طيب وكميتها كلش هواي. المشكلة بسكنونو اكو طعم غريب بالشامية يجي بالنهاية. هذا الشبس بكمية ملح كافية تجلط 10 اشخاص.